السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جبت لكم الوصفة ديال الكوكيز الامريكي ال praliné noisette. كيف كتشوفوا كيجي رائع ومذاق لا يقاوم، وواحد التقربيشه فيه اللي غادي تعجبكم بزاف. اذا بقاو معنا على الوصفة. اولا كناخذ 53 غرام ديال الزبدة بحرارة المطبخ، كنضيف لها 67 غرام ديال الكاسونات سكر البني، و16 غرام ديال السنيده، و2 غرام ديال الفاني، وواحد راس معلقه ديال الملحة. هاد المكونات كلها كنخلطها مزيان، وكناخذ واحد البيضة، ومن الاحسن تعبروها تكون فيها 25 غرام، وكنضيفوا لها 16 غرام praliné noisette اللي غتاخذوه من عند بائع الحلويات. كنخلطوا مزيان هاد جوج المكونات، وكنضيفوها المكونات الاولى، كنخلطوا مزيان كيمتزج الكل، وكنضيفوا لها 107 غرام ديال ال force مع 5 غرام ديال خميره الحلويات. هنا كنخلط الكل باش يتمازج الكل مع بعضياتهم. واخيرا كنضيف 40 غرام ديال drops ممتاز حبيبات الشوكولا، و50 غرام ديال ال chocolat au lait الممتازة. من بعد كنكور كل كويره تقريبا، هي الكوكيز كتمشي من 35 حتى 75. واحسن حاجة بالنسبة للعائلات كتكون كثيرة تبارك الله الافراد، كندير 40 غرام في كل وحده. اذا لاحظوا معايا كنكورو، كنضغط عليه واحد شوية من الفوق، كنحتفظ بها شوية في الفريغو، عاد تنخرجها وندخلها للفرن على 160 درجه لمدة 14 دقيقة. دابا غندوزو نوجدو هذيك الكريمة اللي غنديرو من الفوق. هي 100 غرام ديال السنيده، كنخليوها فوق النار لمدة حتى كتوصل الحرارة ل 190 درجه، نضيفو ليها 50 غرام الزبدة خارج النار، كنحركو مزيان ونرجعوها، نضيفو لها 50 غرام ديال crème liquide، وكنرجعوها لفوق العافية حتى توصل الحرارة ل 108 خارج النار، حتى كتبرد توصل تقريبا ل 80 درجه. كنضيفو لها 35 غرام ديال الشوكولا بيضاء ممتازة، وواحد القليل من الملح، وكنحركو مزيان، نخلطوها بال batteur ب bras mixeur كيف كتشوفوا باش كيذوب داك الشوكولا البيضاء. اذا هذه هي النتيجة. كنديروها في poche وكنزوقوا بها الوجه ديال الكوكيز كيف كتلاحظوا، واحد المذاق رائع. وكنزوقوها بال drops حبيبات الشوكولا الممتازة مع chocolat au lait حتى هي الممتازة. وبالصحه والراحة، راه كتبقى محافظة على واحد القرمشه ديالها غزاله ومذاق رائع. اذا بالصحة والراحة، وغادي انتظروني غنكمل معكم بعض الاشكال ديال الكوكيز ان شاء الله. دعموا القناة بالانضمام اليها بالاشتراك وال partage والتعاليق الزوينة، وشكرا لكم.